صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سي لا شين يوتيوب لا بيلا سي دي زد. راني معكم اليوم باش نديرو اون كريم باش نعمرو بها لي تارت ديالنا. راني نجبد في مخ نسيت باش نجبد. دونك اون تارت نديرو دي تارت او فريز وراح نوجدو اون كريم خفيفه وبنينه بزاف باش نعمرو لي تارت لي فون دو تارت ديالنا. واش عندي لهنايا كم مقادير؟ يعني هنا عندي 250 مليلتر حليب راح نحطهم على النار باش يعني يسخن الحليب ديالي. فوالا سي في. واش عندي هنا؟ عندي زوج صفار بيض دونك دو جون دو. راح نزيد لهم 50 غرام تاع زبده، 50 غرام تاع سكر، يعني ليكيفالون تاع تقريبا واحد 3 مغارف كبار تاع سكر، يعني عمروهم بيان كوم يفو. راح ندير لهم شويه تاع لافاني باش نعطر. فوالا وراح نخلطو بالباتو حتى يضاعف الحجم ديالو وحتى يعني يولي اون كولور كلير. كيما راكم تشوفوا لهنا بعد ما خلطتهم مليح راح نزيد يعني المايزينا ديالي اللي هي 50 غرام، يعني تقريبا زوج مغارف كبار يكونوا معمرين بزاف تاع المايزينا. راح نخلط هنا ابخي يعني ما خلطت بيا الميلونج ديالي والحليب ديالي سخن. راح نزيد الحليب لي زو ديالي وشنو نزيد اون بوتيت كونتيتي ونخلط يعني باش ما يطيبوليش لي زو، ونقعد نزيد هكذا توت اون غوميون يعني باش ما كيما قلت لكم ما يطيبوش لي زو. فوالا غير يبرد شويه يعني ابخي نقدر نكمل كامل لا كونتيتي تاعي تاع الحليب. هنا راح نعاود نرجعها لا كاسرول ديالي وراح نحطها فوق النار ونقعد يعني نحرك فيها بلا ما نحبس حتى يعقد لي لو ميلونج ديالي. كريم باتيسيير ديالي هنا ابخي ما عقدت. واش راح ندير؟ راح نحكم عن بول وراح نحطها لداخل البول ديالي. راح نخليها تبرد يعني في الفريجيدير حتى تبرد لي كومبليتمون باش نقدر نخدم بها. فوالا هنا واش راح ندير؟ هنا راح نحكم يعني باش ما ديرليش لاكوت هذيك من الفوق. راح نحكم ان فيلم اليمونتير هكذايا ورق بلاستيك وراح جو في فيلمي ا كونتاكت لا كريم باتيسيير. نغطيها هكذايا راح نلصقها هكذا كاريمون في لو بابي هذاك. راح نلصقو في لا كريم ديالي هكذايا يعني باش ما يقيسهاش الريح، وراح نحطها تبرد باش نخدموا بها ان شاء الله من بعد. هنا عندي كاس يعني صغيور فنجان تاع لا بودر دو شانتيي. راح نحطها في دون بول وراح نزيد نديرها نفس يعني المقدار تاع لو كولي دو فريز. يعني حكمت لا فريز رحيتها درت لها شويه ما شويه تاع سكر ورحيتهم، وتقدروا يعني تزيدوا ديروا لها عصره صغيره تاع قارص. دونك لا فريز ديالي هنا كيما راكم تشوفوا رحيتها وراح نطلعهم هكذايا كيف نطلعهم يعني اون شونتي. هنا هاي لا شونتي ديالي راهي طلعت لهنا، وها هي لا كريم باتيسيير ديالي ابخي ما بردت وجمدت. هنا كنت نسيت باش ما قلت لكمش يعني غير تنحيوها من عند النار وتكون سخونه زيدوا لها مغرف تاع زبده. انا نسيت ما درت لهاش يعني خلاص ما راحش ندير لها. هنا درتها في بول كبير وراح نضربها يعني حتى تفلق روحها كومبليتمون. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا فيها يعني عاودت طلعت لي. راح نجيب ونبدا ندخل
لا شونتي ديالي ديليكاتمون هكذايا بالعقل نخلطها، يعني راح تولي خفيفه. لا كريم باتيسير ديالي خفيفه، وراح يعني راني عطرتها ناتورالمون بلا ما نديرو يعني ملون ولا نديرو نكهه تاع الفراوله. لا كريم ديالي راهي منكهه بالفراوله يعني ناتورالمون بهذاك لو كولي دو فريز اللي كنا وجدناه. فوالا عليك ابخي ما يدخل بيان، يعني ميم لا كولور راح يعطيني اون تري تري بيل كولور. هنا ابخي ما كملت الخلاط راح نديرها دونس دون بوش ادوي، وراح نعمر بها لي فون دو تارت اللي كنا وجدناهم يعني من قبل. وراح نحط لكم في اول تعليق ايبانغلي يعني مثبت، راح نحط لكم لا روسيت تاع لي فون دو تارت. هام لي فون دو تارت ديالي راني جبتهم، لا موس ديالي راهي في لابوش ادوي، راح نبدا نعمر بسم الله. فوالا لا كريم ديالي يعني سيوها هاد لا كريم بزاف بزاف بنينه وبزاف خفيفه، يعني شوفوا ميم بلا بوشادو تجي شابه. و ميم طون كاين حاجه واحده اخرى، شوفوا لا كولور ديالها شحال شابه، يعني ما فيها لا ملون لا كولورون بلوتو لا يعني اروم يعني معطر، ما فيها والو، راهي ناتورال بلا فريز. و يعني فريمون هايله هاد لا كريم سيوها ما راحش تندموا. انا نكمل لي تارتلات ديالي، راح يعني التزيين ديالهم هاهو يعني نزينهم منهم غير بلا كريم هادية. راح نديرهم برك حبات خاز من الفوق وندهنها بشويه تاع جولي باش يجيو شابين و براتيكمون يعني راهم واجدين. هامليك هنا يعني شوفوهم، جيسبر لا كولور راهي تبان، يعني شوفوا شحال جاو يعني شابين هايلين ما شاء الله. فوالا نحط لهم لا فريز ونتلاقى ان شاء الله من بعد. هام لي تارتلات ديالي ابخي ما عمرتهم هنا وشبحتهم كيما شفتوا يعني بحبه فريز، درت لها شويه اجولي من الفوق، وهنا درت لهم شويه سكر غلاس من الفوق. كيما راكم تشوفوا لا كريم يعني هايله بزاف هايله وبنينه فريمون فريمون، يعني فيها لو غو تاع لا فريز تانيت بيسك فيها لو كولي دو فريز. ننصحكم تجربوها، يعني تقدروا ديروا بها لي تارتولات، تقدروا يعني تعمروا بها ميم لا باتاشو، يعني ديروا لا باتاشو تخدموا بها يجو بنان بزاف. فوالا فالو سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم، كريم بوغ تارتولات. ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تسيوها. يا بيانتو ان شاء الله بوغ اون اوتر روسيت. يعطيكم الصحه.